السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وياكم متابعين الكرام. أنا نزلت من شهور قبل قليل أتكلم على الشباب ذي بيفضحوا البنات وينشروا الصور وكذا وكذا. صحيح أن الغلط من الجهتين، الغلط أول من البداية من البنت، ويتبعها الغلط الثاني من الولد. الغلط الثاني من الولد والغلط الأول هو من البنت. واجبنا مش إن احنا ننتقد نقول البنية كذا كذا صح إنها غلط، لكن ننتقد الكل، ننتقد البنية هذا الخبلة قلة العقل، وننتقد هذا الحيوان الداشر. اسمحوا لي على هذه الكلمة. وين ذهبت الغيرة؟ وين ذهبت المروة؟ وين ذهبت الإنسانية؟ وين ذهبت الغيرة والشرف والعار والعرض؟ توصلنا رسائل وقصص وبلاوي والله العظيم يشيب منها الراس. وين الرجالة؟ بدل ما تحافظ على بنية غلطة انصحها أو استر عليها. أنك تطلب منها طلب ما تبي شي طلبك ترجع تقوم تهددها وتفضحها انك تنشر صورها لا عند اهلها ولا عند زوجها ولا عند اخوها ولا عند اسرتها. استووا على انفسكم، لعنة الله عليها من الرجولة. وين جات الرجولة؟ وين جات العفة؟ وين الحشمة؟ وين الغيرة؟ احنا بشر نغلط، لكن ما نطبل شيء الغلط. المشكلة مش ان الانسان يغلط، المشكلة ان الانسان يتمادى ويكمل الغلط على ما هو. ما يقول اشياء كذا. احنا مسلمين عندنا شرف، عندنا عرض. البنية جات غلطت، يا اما نصحتها يا اما يعني غلطة ادفن الغلطة والسلام. استر على الناس. والنصيحة الأخرى البنات كفاكن طيشة وقلة عقول، كفا طيشة. خذينها عبرة من ذي قبلك. كم بنت انفضحت، كم بنت اتطلقت، كم بنت قتلت، كم بنت انطردت، كم بنت سجنت بسبب الرسائل والصور وقلة العقل. خذينا عبرة كم من نسوان من قبلك. كل اسبوع سمعنا قصه، ذا تنفضح وذا ينشر صورها وذا يعني تدمرت حياتها وذا طلقت ومكانك ترفسين الصور والرسائل. احنا بنخاف عليكن خوف وغيره عليكن. لا تصدقين المطبلين، لا تصدقين قله العقل. اقسم بالله ما يخافوا على شيء لهلش، ما يخافوا على مهما تكلم ومهما ترمسس ومهما رسل ومهما حن ومهما بكى ومهما دعت عيونه. لا تصدقي ما يخاف على شيء الا اهلش وبس. انتبهوا على انفسكن، لا تصدقين الكلام الرمسسه والكلام المعسول والكلام الطيب والحسين والحنيه والرومانسيه. ذولا كلهم فتاة دعسن عليهم دعس. ذا الكلام صدقيه من زوجش، غيره لا تصدقيه. انتبهوا على انفسكن وحافظوا على شرفكن وعلى عروضكن وعلى انفسكن. لا تصدقين مهما طبل ومهما ترمسس. يجي يوم وفضحش ولا بهددش. وصلتنا رساله بنيه الان والله العظيم بالله مسكوها والله انقدها شانقها نفسها. اقسم بالله انقدها شانقها نفسها. انه واحد تعرف عليها وغلطت ورسلت لها الصور، والان صار يعني عندها لها يعني بيرسل رسائل لعند اخوتها في الفيسبوك صورها وصور. عيب، استحوا. وين وصلنا؟ الله يلعنها من طرف ويلعنها من الرجوله. غلطت البنيه خلاص، يا اما تنصحها من البدايه يا اما اوقع رجال واستر على نفسك واكتم وفلت والسلام. معك اخت، معك مراه، معك زوجه، اقسم بالذي لا اله الا هو انك ما فضحت بنيه ولا شرت صورها ولا شركت بها الا ورجعها الله في عرضك في شرفك وفي بنتك في مرتك. 100% هذا اطرحها براسك كما تدين تدان. حتى لو من زوجتك ما تخونك باقي يفضحك الله فيها. بنتك مع مستقبل ايام، اختك. عيب. ورجال يتكلمك انت لقيتك رجال وامنتك وغلطت معك ورسلت لك اشياء وطلعت انسان حقير ونذل ما تسوى حدا تقوم تنشر صورها. عيب، استعلم على نفسكم. غلطت وانت خلاص شفتها غلطت، امسح الصور وامسح البلاوي واستر على بنت الناس. استروا. من ستر مؤمنا ستره الله يوم العرض عليه. يفضحك الله يوم القيامه على رؤوس الاشهاد ملايين الناس، وفي الدنيا فضيحه. كم يعني تسوى لما تشوف بنيه تنفضح؟ فكر انت في نفسك. لا ما حدا يجي يقول لك هذا صورة اختك ولا هذا صورة مرتك ولا صورة امك ولا صورة بنتك. كيف بيكون مشاعرك؟ حس بنفس الاحساس. البنت هذه بتدمر حياتها وتدمر اسرتها ويقتلوها ويذبحوها ولا يسجنوها وتطلق وتنفضح امام اهلها وقدام الناس علشان انسان ما يسوى حدا يقوم ينشر صورها ولا يفضح صورها. استروا بنات الناس، واستروا على انفسكم. يا اما انك من البدايه تقول لها ما انت قد. يا عيب يا بنت الناس، انصحها. عيب، ما يصلح. احنا مسلمين، احنا عندنا شرف، عندنا عرض، عندنا غيرها. من البدايه اردعها بالكلام. او اذا قال الشيطان ركب على راسك وحصل حاجه وغلط الواحد امسح. وهي الرجاله تشتي لها مواقف رجال ركنت عليك برغم اني غلطانه 100%.
وغلطانه والف غلطانه، وتستاهل تربيه، ويستاهل واحد يدعسها لانها رسل صورها وقلت ادبها ومن هذا البلاوي. لكن ما يجي بس إن ما يجوز ان احنا ننتقد الرجال ونسكت على الرجال وننتقد البنيه. الرجال الغلط كلها على صح، عليها غلط وعليها غلط. العيب عيب الرجال وعيب المرأة، ما فيش مرأة لها عيب والرجال ما فيش عيب. العيب يحمل الكل، العيب يحمل الكل. قعوا رجال استروا على بنات الناس، عيب. كنا رمز للشرف والعفة والطهارة والعفاف والغيرة، والآن أصبحنا رسل قال رسل، افضح قال افضح، خزيتوا بنا. الله يلعنها من رجوله.